اهلا ومرحبا بكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله على انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الموديلات غزاله من الجلابه المغربيه، موديلات غزاله مختلفة في الالوان، الوان عصرية زوينة بزاف، كذلك تصاميم عصرية. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو اللي حطيت لكم هاد النهار هذا ينالوا اعجابكم. فإلا عجبكم الموديلات ما تنساوش تخليوا لي like على هاد الفيديو هذا. فالمهم اليوم حبيت انني ندير لكم الوان وموديلات اللي هي جديدة بزاف في الجلابه، موديلات زوينين. كيف كتلاحظوا على ان هاد الجلابه هذه في اللون الابيض، كذلك مدخلين فيها اللون الاخضر، كذلك الزواق المعلم. كي كتلاحظوا الخدمة ديالها، الفصاله مخزنيه، خدمة ديالها زوينة بزاف. ها نتوما كي كتلاحظوا الجلابه بالقميص ديالها اكيد التحتاني. هذه كذلك جلابه في اللون الاسود، كذلك الخدمة باش مخدومة الطرز الرباطي، ها انتم كي كتلاحظوا، وكذلك القفطان ديالها من التحت. هذه بالوان مختلفة، البرتقالي كذلك اللون الاسود جاي من التحت، خدمة زوينة بزاف كي كتلاحظوا. هذه كذلك نفس الزواق، نفس الموديل، نفس الفصاله، كيختلفوا فقط في الالوان. كي كتلاحظوا هذا الموديل هذا في اللون الابيض، الطريزات اللي جايين فيه بالوان مختلفة في الجناب وكذلك في اليدين، حتى التصميم ديالها مختلف. هذه كذلك في اللون البرتقالي، خدمة ديالها زوينة، نص طوق ديال العقاد، فصاله عصرية زوينة بزاف. كي كتلاحظوا الخدمة ديالها زوينة زوينة بزاف، الطرز الرباطي في الجنب ديال هاد الجليبه هذه جاية كلوش من التحت، الخدمة ديالها صراحة زوينة، كذلك حتى الطرزه ديالها زوينة بزاف. هذه جلابه بالقميص ديالها التحتاني، كتلاحظوا حتى الا مشيتو كنتو معروضين عند شي ناس ضياف يمكن لكم على انكم تحيدوا القطعة الفوقانيه، تبقاو فقط بالقميص اللي في التحت، كيجي في اللبسه زوين حتى هو. اللون الاسود وكذلك اللون الوردي جايين الوان زوينة متناسقه مع بعضياتها. ها انتو كي كتلاحظوا القميص كيف كيجي، لزتو للقطعه الفوقانيه اللي هي جلابه، كي كتجي الخدمة ديالها كيجيو متناسقين. كنتمنى على ان هذا الفيديو هذا اللي حطيت لكم هذا النهار هذا ينال اعجابكم. كتلاحظوا الخدمة ديالها زوينة، الالوان كذلك زوينة. شكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، الله يعاونكم.